حفلة بكرة هيبقى فيها تفاصيل كتيرة جداً إن شاء الله في خلال حلقة النهاردة هنقول لكم عن كثير من تفاصيلها لكن عايزة أصحح بس مصطلح لأننا معنين بتصحيح المصطلحات هو مش احتفال بالنتائج إنما هي تدشين النجمة العشرة هو المناسبة تدشين النجمة العشرة على لوجو النادي الآية يعني أنت أضفت النجمة العشرة على لوجو النادي وهو حدث تاريخ صحيح فهذه مش بالاحتفالية التقليدية إنما هي تدشين عملية تدشين النجمة العشرة وفي النص كده ربنا كرامنا وده اللي بيقوله أو ده توضيح للي بيقوله ليه الآله بيحتفل دلوقتي الآله بيحتفل دلوقتي أنتوا عارفين أن الحق التسويقية دي حقوة مهمة جداً لوجو النادي وشعاره دي مسألة تسويقية استثمارية عالية جداً حاجة ذات قيمة والناس اللي بتسأل على عدد النجمات عرف الملابس الدولية فيما يخص البطولات المحلية اللاعب أو الأميص بيحمل نجمة عن كل عشر بطولات دوري فالتنين واربعين بطول الدوري للنادي الآلي بيتمثلهم أربع نجمات على بطولات الدوري المحلي البطولات القرية بطول الدوري الأبطال بنجمة فحدث تاريخي جداً أن الحق النادي الآلي يتحطى عليه النجمة العشرة أنتوا متخيلين العدد عدد تقريباً مش موجود عند ناس كتيرة جداً بتلعب كرة قدم في مختلف القرات أنك عندك عشر بطولات قرية فبتضيف النجمة العشرة على شعارك وعلى ملابسك فبالتالي تدشيل هذه النجمة العشرة كان حدث تاريخي مهم جداً لهذا الجيل من اللاعبين زي ما جيل التمانينات لما رفع أول كاس أفريقية للنادي الآلي في العام 82 كان حدث تاريخي لأن دي كانت ضربة البداية النهاردة النجمة العشرة حدث تاريخي يستحق معه لعبوا النادي الآلي وجهازهم الفني أنه يحتفلوا مع جمهيرهم بهذه النجمة الغالية العشرة على فنلة الأهل هو بالإضافة لأنه له قيمة معنوية تستحق الاحتفاء أيها؟ مش الاحتفال أيها؟ والاحتفال بربما لا يا سيدي نحن نحتفل بإيه ولا بإيه؟ الاحتفاء مختلف الاحتفال تستطيع أن تحتفل كل يوم بما يفعله الأهل آه ولكن الاحتفاء في الأحداث النادرة ذات المدلول الأعمق أو من مجرد أن أنت بتحقق شيء تاريخي لا ده له مدلول وله قيمة تسويقية ستشعر بها في الأيام المقبلة أنت تحلق منفردا في هذه المساحة فده موضوع بنقول للناس احنا أضفنا النجمة العشرة في هذا التاريخ في النص بقى ما أعظمه تكريم في كل اتجاه انك تاخد بقى اللي عايز تكرمهم في هذه المناسبة بس احنا مش عايزين بقى إيه لأن الأحداث بكرة يعني حيتقال فيها كلام مهم احنا مش عايزين بقى احنا مش عايزين بقى